الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز صدق الله العظيم إني داع فأمن ورائي اللهم عليك بالمستوطنين الغاصبين واليهود الملاعين والصهائن المعتدين أعدائك أعداء الدين اللهم لا ترفع لهم راية ولا تبلغهم غاية واجعلهم لمن خلفهم عبرة وآية اللهم دمرهم كما دمرت عادا وثمود يا قوي يا ودود اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم اللهم شل أيديهم وأرجلهم اللهم شل حدهم واجعل الدائرة عليهم يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا قيوم السماوات والأراضي يا مجيب السائلين إنا نسألك أن ترد إلينا مسجدنا الأقصى ردا جميلا إنا نسألك أن ترد إلينا مسجدنا
مسجدنا الأقصى ردا جميلا. اللهم عليك بالمستوطنين الغاصبين أعدائك أعداء الدين الذين قتلوا المسلمين وشردوا الآباء والأمهات والبنين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وعبدك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك وعبدك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم ارفع عنا الوباء والعناء والغلاء والداء نور الأرض والسماء. اللهم أنزل الشفاء من الأدواء، ونسألك رفع الوباء